السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أهلا بكم أمهات المستقبل في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن أسرع طريقة للحمل والنصائح الأهم والأكثر فاعلية، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. هل أنت مستعدة لتكوني أم؟ وهل تريدين معرفة أسرع طريقة للحمل؟ فعندما تكونين مستعدة يكون الانتظار أسوأ الأمور، بالرغم من أن العوامل الطبيعية تعتبر العامل الرئيسي في توقيت حدوث الحمل، لكن هناك بعض الأشياء في وسعك فعلها وأخرى يمكنك تجنبها، وذلك في سبيل زيادة فرصة الحمل. وفي هذا الفيديو ستجدين نصائح مثبتة علميا من أخصائيين لإمكانية حدوث الحمل بشكل أسرع. ونبدأ أولا بالرعاية الصحية قبل محاولة الحمل. فقبل البدء بصورة جدية في التفكير في الحمل، قومي بزيارة الطبيب لإجراء فحص طبي، وفي هذه الزيارة اسألي طبيبك عن الفيتامينات المطلوبة قبل الولادة والتي تحتوي على حمض الفوليك، والتي تساعد على الحماية من بعض التشوهات الخلقية في الجنين، حيث يقوم حمض الفوليك بدوره خلال المراحل المبكرة من الحمل. لذلك من الضروري أن تحصلي على الجرعات اللازمة من حمض الفوليك قبل أن يحدث الحمل من الأساس، وإن كان لديك أي مشاكل صحية عليك أن تتحكمي بها تحت إشراف الطبيب قبل محاولة الحمل. ثانيا، حساب ميعاد الدورة الشهرية وأيام التبويض. فلا شك أن معرفة ميعاد الدورة الشهرية تساعدك على معرفة الأوقات التي تكونين فيها أكثر خصوبة، حيث أن مرحلة التبويض هي أفضل الأوقات التي تؤدي إلى أسرع طريقة للحمل. ومما يساعد على ذلك معرفة علامات التبويض كالتغيرات التي تحدث في مخاط المهبل، والذي في الغالب يكون أرفع وأقل كثافة من المعتاد عند أكثر الأوقات خصوبة، كما أن بعض النساء قد يشعرون ببعض الوجع المفاجئ في ناحية واحدة من الجسم في مرحلة التبويض. وحساب أيام التبويض له أهمية خاصة في حالة السيدات التي لا تمارس العلاقة الزوجية بصورة منتظمة، حيث يساعدها على معرفة أفضل الأوقات لزيادة فرص الحمل. وهنا يجب توضيح عملية التبويض ومحاولة الحمل بعد الدورة الشهرية، حيث يعتبر أول أيام نزول دم الطمس هو أول أيام الدورة، ويجب أن تبدأ محاولاتك للحمل عند اليوم التاسع، وعندها تستمر بالمحاولة حتى تصبح نتيجة اختبار الحمل إيجابية. فالنساء التي تأتي لديها الدورة الشهرية كل 28 يوم يكون تبويضهم في اليوم ال14، لكن بعض النساء لديهم دورات أطول وبعضهم أقصر، لذلك المحاولة في نطاق أوسع من اليوم ال14 يكون أكثر دقة لأسرع طريقة للحمل. ولكن إن كنت تستخدمين بعض وسائل منع الحمل، هل يجب عليك الانتظار لفترة قبل البدء بالمحاولة؟ الإجابة باختصار ليس بالضرورة، فمنذ أعوام مضت ساد العرف بالانتظار لفترة بعد استخدام أحد وسائل منع الحمل قبل البدء بمحاولة الحمل، ولكن لم يعد هذا صحيح ويمكن المحاولة مباشرة. والشيء الوحيد الذي يجب أن يشغل اهتمامك هو أنك يمكن أن تصبحي حامل حتى قبل بدء دورتك الشهرية، لذلك تتبع بداية أيام التبويض قد يكون أصعب مما يبدو. لذلك بعض النساء تفضل الانتظار لدورة كاملة للمتابعة الأدق للدورة الشهرية بأكملها قبل البدء بمحاولة الحمل. ثالثا، أفضل أوضاع الجماع لحدوث الحمل. فالبعض يتحدث عن أوضاع معينة لممارسة العلاقة الزوجية تكون هي الأفضل لإمكانية حدوث الحمل، ولكن لا يوجد إثبات علمي يزيد أفضلية وضع على الآخر. ولكن هناك افتراضات بأن بعض أوضاع الجماع مثل التي تكون ضد اتجاه الجاذبية قد تثبط الحيوانات المنوية. رابعا، الاستلقاء في الفراش بعد الجماع. فمن الممكن أنك قد سمعت بأن الاستلقاء في الفراش بعد الجماع رافعة قدميك للأعلى هي أسرع طريقة للحمل، لكنها مجرد خرافة وليست حقيقة علمية. فمن الجيد الاستلقاء في الفراش لمدة 10 أو 15 دقيقة، لكن دون الحاجة لرفع القدمين في الهواء، حيث أن الحوض لا يتحرك عند رفع القدمين، لذلك لا يوجد جدوى من ذلك. لكن يفضل البقاء في الفراش وعدم الذهاب للحمام في هذا التوقيت. خامسا، لا داعي للإفراط في محاولة الحمل، حيث أن ممارسة الجماع
والمحاولة اليومية خلال مرحلة التبويض ليس بالضرورة أسرع طريقة للحمل. ورغم أن المحاولة بصفة يومية يساعد في زيادة فرص الحمل، لكن الحيوانات المنوية لديها القدرة على العيش لمدة 72 ساعة. لذلك أفضل الطرق هي المحاولة بصورة منتظمة في أيام التبويض وما حولها. سادساً، كفاءة الحيوانات المنوية للرجل. فجدير بالذكر أثناء الحديث عن الحيوانات المنوية أن ارتداء الرجل للملابس الضيقة يمكن أنه يؤثر بالسلب على عددها، وأيضاً قد يكون لاستخدام التليفون المحمول تأثير عليه، وذلك تم إثباته في بحث تم نشره في مجلة العقم والخصوبة، حيث أظهرت بأن الرجال الذين يستخدمون السماعات أثناء الحديث في التليفون ويبقون الهاتف في جيب البنطال قريب من الخصية تكون حيواناتهم المنوية أقل جودة. وعلى الرجال أيضا التخفيف من تناول المأكولات التي تحتوي على الصويا في تلك الفترة، لأنها مع زيادة تناولها يقل تركيز الحيوانات المنوية في السائل المنوي مقارنة بالرجال الذين لا يتناولون طعام يحتوي على الصويا. سابعا، الابتعاد عن الضغط النفسي. فبقدر الإمكان حاولي تقليل التوتر الذي تشعرين به والذي قد يكون بسبب التفكير في بدء أسرة جديدة، فقد ثبت بأن التوتر يؤثر بطريقة أو بأخرى على التبويض. لذلك كلما كنت أكثر استرخاء كلما كان ذلك أفضل، ويمكنك اتباع أي طريقة تقلل التوتر طالما كانت طريقة صحية. ويوجد إثبات علمي على أن الإبر الصينية تساعد على التقليل من التوتر وبالتالي تزيد الفرص في الحمل. ثامنا، ممارسة الرياضة بشكل معتدل، حيث أن ممارسة الرياضة عادة صحية خاصة إن كانت تساعدك على المحافظة على وزنك، لكن الإفراط في أي شيء غير مستحب. فالإفراط في ممارسة الرياضة قد يؤثر على التبويض وانتظامه وقد يؤخر عملية الحمل كلها. لكن ما المقصود بالإفراط في ممارسة الرياضة؟ فهذا يعتمد على المرأة نفسها. بمعنى آخر، إن كنت تمارسين رياضة قاسية وما زالت دورتك الشهرية كما هي بدون مشاكل أو اضطرابات، لا يوجد مشكلة من هذه الرياضة. لكن إذا لاحظت أي تأثير في الدورة الشهرية مع ممارسة الرياضة العنيفة يجب أن تتوقفي عنها فورا. وفي هذه الحالة أول ما يحدث هو أن تقل مدة النصف الأخير من الدورة، حيث أن الطبيعي أن النصف الثاني من الدورة وهو التالي لمرحلة التبويض يستمر لمدة 14 يوم. لكن ممارسة الرياضة بصورة مفرطة يقلل هذه الفترة بصورة ملحوظة. لذلك ينصح بتتبع النصف الثاني من الدورة لمعرفة مدى التأثر من أسلوب الرياضة الذي تتبعيه. وأفضل الطرق لتكون الرياضة عامل مساعد في الحمل هو اتباع أسلوب رياضة ذات معدل متوسط، مثل المشي لمدة 2.5 ساعة أسبوعيا بمعدل لا يقل عن 30 دقيقة يوميا لمدة 5 أيام في الأسبوع. وأخيرا، الابتعاد عن التدخين والتدخين السلبي. فمؤكدا الابتعاد عن دخان السجائر والإقلاع عن التدخين ضروري لزيادة فرص الحمل. فبغض النظر عن كل التأثيرات السلبية للتدخين على الجسم، فهذه العادة الخبيثة تقلل من خصوبتك بطرق عديدة، حيث أنها تؤثر على نسبة هرمون الاستروجين في الجسم وبالتالي تؤثر على عملية التبويض كلها. وأخيرا، ورغم كل ذلك فإنه في الظروف العادية والمراحل المبكرة من الزواج لا داعي للقلق والتفكير في أسرع طريقة للحمل بشكل مبالغ فيه. فحوالي 85% من النساء التي تحاول الحمل يصبحن حوامل في خلال عام من بدء المحاولة. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آراءكم في التعليقات.